ها، الله يساعدك. ويساعدك. اقول لك شنو، طاق مرتك وذابها عند اهلها؟ كذابين. اه. والله. ما طاقها وذابها بنص الشارع؟ والله ظلت تتهدد واجيب لك اخوتي وانا خط احمر. اطبها مرض. مو؟ ولو منه ومنك ادوس على راسه واشمرها بالشارع. وانا ما كذبت خبر، شلتها وشمرتها ببابهم. شمرة الكلاب السود، انا هم سالوني ما اعطيت بيك، قلت لهم اخوي ما يغلط، بتكم الباطل. وانت من وقت تشوفني ما اغلط؟ من زمان. ها. انت غير اخوي الكبير وهيبتي، انا صح ابز شويه، بس انتوا اخوتي الكبار وحزام ظهري انتو. بس انت بالعصبية هم تلح. انا شويه عصبي. لا لا، مو شوية، هواي. اه، يعني انا مو خوش ادمي؟ خوش خوش. لا يا ابوي، مو خوش ادمي. عمي خوش، انا المو خوش. شحلاتك بعد اخوك. الرباح اقول له حافظ تعبني وشلنا بهالطلابة، خلي نكفها. اذا قال لي ولد عمي ذولا ودمهم برقبتي، وذاك الوقت يا حافظ لا تصم حلقك وتسكت وتخلينا نحير بطلابتنا. واذا قال لي اي ويا ريت خلينا نسدها. شو تسوي له؟ اذا ما ورطته قدام الوادم وخليته صاحب دم فلا انا حبيب. محسن وين؟ محسن يم حميد هسه على ساعة ويدكه، نموصيه بس يدكه يبشرني. زلمة زلمة، عفي اخوي، عفية زلمة، شيلت راسي عفية. نجيب الثار مربع ودي من الهم بي. نجيب الثار مربع ودي من الهم بي. عفية اخوي، عفية لك، عفية يا ابويا، مي بارد نزل على قلبي. الثار تجيبه مربع والدم للهذبي يا ابويا، يا ابويا. صبري ولك هليل يا صبري، ما تكتال اخوك يا صبري. انا غير هيبتي واخوي الكبير، انا صح هوبز، بس انتوا اخوتك كبار، حزام ظهري انتوا. نجيب الثار مربع والدم من الهمبي. نجيب الثار مربع والدم من الهمبي. نجيب الثار مربع والدم من الهمبي. صبري ولك هليل يا صبري، ما تكتال اخوك يا صبري.